ذات الرداء الأحمر. ذات مرة، في قرية غريبة، عاشت فتاة صغيرة لطيفة وبريئة تدعى ذات الرداء الأحمر. حصلت على لقبها لأنها كانت تعشق ارتداء عباءة حمراء زاهية بغطاء للرأس، صنعتها جدتها بمحبة. كانت جدة ذات الرداء الأحمر تقيم في كوخ صغير يقع في أعماق الغابة، على مسافة قصيرة سيرا على الأقدام من القرية. كانت الطفلة الصغيرة تعتز بزياراتها لجدتها، حيث تقضي وقتها في تبادل القصص والضحك والحلويات اللذيذة. في صباح أحد الأيام، والدة ذات الرداء الأحمر استدعتها إلى المطبخ وسلمتها سلة مليئة بالخبز الطازج والفواكه وزجاجة من العسل الحلو. أمرتها بأخذ السلة إلى كوخ جدتها وحذرتها من التجول في الطريق لأن الغابة قد تكون غادرة. أومأت ذات الرداء الأحمر بطاعة وأكدت لوالدتها أنها ستتبع تعليماتها. بينما كانت تقفز بمرح على طول طريق الغابة، لم يكن بوسعها إلا أن تعجب بجمال الطبيعة المحيطة بها. تسللت أشعة الشمس من خلال أوراق الشجر الكثيفة، وألقت توهجا ذهبيا على أرضية الغابة. رافقت رحلتها حفيف أوراق الشجر وزقزقة الطيور، مما خلق سيمفونية هادئة. لكن دون علم الفتاة الصغيرة، كان هناك ذئب ماكر يراقبها من الظل. وضع الذئب، الذي كانت عيناه مركزتين على الحلوى اللذيذة الموجودة في السلة، خطة شريرة لخداع ذات الرداء الأحمر. مع التخفي والخداع، اندفع الذئب إلى الأمام، متنكرا في هيئة مخلوق ودود ومفيد. عندما وصلت ذات الرداء الأحمر إلى منزل جدتها، كان الذئب موجودا هناك بالفعل، مستلقيا على سرير جدتها، مقلدا صوتها بمكر. من هناك، صرخت ذات الرداء الأحمر بخجل، غير مدركة لخداع الذئب. أجاب الذئب بصوت مقنع: إنها جدتك العزيزة، طفلتي الجميلة. ادخلي. غير مدركة للخطر الذي كانت فيه، دخلت ذات الرداء الأحمر إلى الكوخ واقتربت من السرير. الإضاءة الخافتة في الغرفة أخفت هوية الذئب الحقيقية، ولم تكن الفتاة البريئة أكثر حكمة. ومع اقترابها، لعق الذئب شفتيه، متوقعا الوليمة التي سيستمتع بها قريبا. قالت ذات الرداء الأحمر وهي تلاحظ المظهر غير العادي للذئب: يا لها من عيون كبيرة يا جدي. أجاب الذئب متمسكا بخداعه: من الأفضل أن أراك يا عزيزة. وما آذانك الكبيرة؟ فتساءلت. أجاب الذئب ويتزايد ترقبه مع مرور كل لحظة: من الأفضل أن أسمعك يا طفلتي الجميلة. ذات الرداء الأحمر، على الرغم من أنها كانت مشبوهة بعض الشيء، إلا أنها ظنت أن مظهر جدتها المتغير سببه الشيخوخة وتدهور الصحة. لم تكن تريد أن تزعج جدتها الحبيبة، لذلك احتفظت بمخاوفها لنفسها. والجدة: ما أسنانك الكبيرة؟ قالت بتردد. الآن تشعر ذات الرداء الأحمر بشيء خاطئ. كلما هو أفضل أن أكل معك. زمجر الذئب وقفز من السرير وكشف عن طبيعته الحقيقية. صرخت ذات الرداء الأحمر المليئة بالرعب، واندفعت نحو الباب، على أمل الهروب من براثن الذئب الشرير. أثناء ركضها، عثرت على حطاب كان يمر بجانبها. شعر الحطاب بوجود الذئب الخبيث وقرر التحقق. عندما رأى الحطاب الذئب يندفع نحو ذات الرداء الأحمر، قام بالتلويح بفأسه بشجاعة، مما أدى إلى طرد الذئب بعيدا. انسحب الذئب إلى الغابة واختفى في الظل. قام الحطاب بمواساة الفتاة الصغيرة الخائفة، وقرر معا زيارة جدتها للاطمئنان عليها. ولراحتهم، وجدوا الجدة مقيدة في خزانة ولكن دون أن تصاب بأذى، لأن خطة الذئب الشريرة كانت مجرد تناول وجبته وهي ذات الرداء الأحمر. مع هزيمة الذئب وإطلاق سراح الجدة، هدأ خوفها ببطء. ممتنة لشجاعة الحطاب، عانقته بشدة، وشكرته على إنقاذ حياتها. منذ ذلك اليوم فصاعدا،
تعلمت ذات الرداء الأحمر لا تثق أبدا في الغرباء، خاصة أولئك الذين يتربصون في الظل. ووعدت بأن تكون أكثر حذرا في رحلاتها وأن تطلب المساعدة من الأشخاص الموثوق بهم إذا واجهت خطرا. وهكذا انتشرت قصة ذات الرداء الأحمر في جميع أنحاء القرية وخارجها. كانت قصة شجاعتها وبطولة الحطاب بمثابة تذكير للجميع بضرورة توخي الحذر من المخاطر التي يمكن أن تختبئ في أكثر الأماكن غير المتوقعة. وهكذا عاشوا جميعا في سعادة دائمة.